مين؟ انا قلت فيكم من اول الجسر ما رديت. game مبينة عندي بال spectate. يلا ال game الجاي بدلة فرعون. عايش. هو عم غير ما في حدا يعني؟ والله ايه آسف جدا جدا. بسيطة، ما الظاهر نزل حدا عماير معلم. طيب بكتب كل الطلقة. وكنت فاشخو انا بال VSS. انا عارف. اكثر شغله بكره حدا اكون مدمجه ويجي يسرق لي إياه. هذا بده scope 4. شو الزلمة العبيط هذا؟ مش المي. اوساغو ساغو شيكيتاغو. ما كانه حدا نزل بالعماير. اتوقع انه لا. ليه؟ دخيل الله سيارة بوجهي، انا طلع سيارة بوجهي. علوش علوش ال squad. ولي عندي هدول. علوش من عندك. علوش لا ما شو هذا. لفوا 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 رجعوا لي. لا ما بعرف اذا لفوا والله. شو السيارة عندي؟ ولي ولا غير نحن اسطورة، غير نحن اسطورة. ابو ملكة لا تنساها. ومسجلة على ال live. يسعد دينك يا زلمة. بس انا خايف انت عول السيارة. ها ترى في اساطير. شلت الثلاثة معلم. وغير فيكتور يقعد راحة ويسلمك الامور الطيبة. حبة M4 اخيرا. انا جربانين هذول ما معهم شيء. يا دوس الشوارب على طيب. الوضعية. لا السيارات حمسنا اختهم نحن. ايه خليني easy. يلا بينساق فيها، بينساق فيها. اطلع. في معي scope 8 اذا حدا بيحتاج. ايه اخذت CAR كبير. قول لي zone zone ابو عمر، روح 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 يا ابو عمر. بدك تمشي. انا عندي معي بنشر. ما انا بنشر على الميلتين. يقول تحديث جديد راح تغير اللعبة 630 درجة او 360 درجة. تعالوا نعمل مشاوي هون. حتى السكوبات ابو عمر بدها تتغير. اها شو بدي يعملوا فيها؟ ها scope 8. غيروا شكل ال scope. ايوه. شو معلم بحطوا لك كلب loot، شفته؟ لا. تنزل بحطوا لك كلب loot، تعمل له follow بضل يلحق فيك، بضل يكشف لك وين ال loot. هذه مودات بيعملوها مش بال game الاساسية. اه هيك. هلا نازله ب PUBG Steam خريطة جديدة معلم مرعبة. تياغو. بس بعدها بال test server. شو مسكته كفو. اصلا هاي كانت معي. قول لي. شوف انت في حدا عنا ورا. وين enemy؟ تقريبا من هون. Marked a location. قبل ما نعمل الحادثة ويرتج دماغي. بالمدينة المائية. لا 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 لا. مو وين؟ open؟ شفته. ايوه مع buggy. وين ال buggy تاعيته؟ على الايد لسه. الايد اللي عندي ما بتبين. ايه شفته شفته. حط enemy. وين صار ورا هاد؟ امامنا عدو. والله؟ والله انا بلعب. يا ام ليلى جاي العطسة. شو جد؟ عندي يعني؟ راح راح يا زلمة، بقول لك راح. اللي عندك يكون لف من قدام، راح اتجاه البيوت. لا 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 لا. طيب دخيل الله، دخيل ولا الله. طيب ايش طالعك لهونيك؟ لا لا. تعال بالزون بعده. ابو عمر. انه من مسدس مع كيف. عفوا يا شباب. والله مو ابو عمر. بس هذول طيب وينهم؟ ما هي مشكلة، بس انا ماني شايف. هن ورا الجبل، ورا الجبل بده يلفوا وينزلوا. معهم سيارة. معقول هاي ضل قاعد هيك برات ال zone ولا بحنسوا ال zone؟ لا لا بده يلف، بده يلف ويجي علينا على فكرة. راح يطلع لنا من شي مطرح. وين نايم هذا؟ اي مطرح الحشيشات. شوف ليش ليه ما ببين الطخ تاعه؟ من وين مصدره؟ شفته. ولا وحدة مني كمان. قاعد عن ايه وخلينا بعيدين عن بعض. شرد zone كبير. اقعد راحة، اقعد. لا واثقة من نفسيها، مش واخد بالك. اقعد اقعد ولا. شو بلع؟ بلع وبلعني معه. نوح. بسروال اب، بسروال اب، بسروال اب. نوح. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. سب لك وسب له ابو سروال، يعني ما حسب له للزلمه. بس انت شو نحس؟ انت النحس يا بنزا. knock finish يا معلم. حبيبي. نوح. بسروال اب. سب لك وسب له ابو سروال يعني؟ Oh no. Oh no.